سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا وهو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من إله غيره وحملنا معه من كان شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل الكتاب لتسجدن لله مرة ولتعهن عودا كبيرا وإذا جاء وعد الآخرة بعثنا عليهم عبادا لنا بأس شديد فجاءوا خلال ديار وكان معهم مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم نزلناهم يمدادين وجعلنا مكثا غابرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم يستغفر لهم وإذا جاء وعد الآخرة جئنا لكم نذيرا وبنبيكم ثم رددنا لكم الكرة عليهم نزلناهم يمدادين وجعلنا مكثا غابرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم يستغفر لهم وإذا جاء وعد الآخرة عسى ربكم أن يرحمكم إن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي الذي آمنوا وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالله قد أعتدنا عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان مجهولا وجعلنا يديكم محرا يديكم وجعلنا آية النهار مبصرة لتبصروا ربما يدعوها من السين واليسار وكل شيء صلى تفصيلا وكل إنسان ذنبا غيره في عنق ونخرج له يوم القيامة كتابا منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من خلافك إنما يهتدي من ضل بينما يضل عليها ولا تبادر كفرا أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا فيها فصدقوا فيها فحق عليها الحكم وتمنعنا تدميرا وكما أهلكنا من قرون بعد وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة فعجلنا فيها لا نشاء من نريد فجعلنا جهنم يصلاها حرا ومن أراد الآخرة سعيها مؤمن أولئك كان سعيهم مشكورا كل ذنب هؤلاء عطاء ربك كان عطاء ربك محظورا انظر كيف ضربنا عنهم ولا نعمل ولا تذكر درجات تفصيلا لا تدعوا الله إلى دخل تقعد ما مخذولا وقضى ربك لا تعبدوا إلا إياه بالوالدين إحسانا يبلغن عندك الكبر أحدهما ولو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذي القربى والمسكين والسبيل ولا تبذر تبذيرا إن المتقين كانوا على الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرض عنهم ابتغاء رحمة من ربك تتبعها فلهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها للبسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط رزقك من يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن الله كان رزقا كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يشرك في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي أحسن طيبا وشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا جئتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرج الأرض وتبلغ الجبال كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك كما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى جهنم مذموما أفأصحاب ربكم بالبيت الذين واتخذ من الملائكة ناسا فتكونوا نورا عظيما ولو شرنا من هذا القرآن لذكرتم ويزيد إلا القرى قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذلك سبيلا سبحانه وتعالى ما يقولون علوا كبيرا تسبح السماوات السبع والأرض ومن فيهما من شيء لا يسبح بحمده ولا تذكرون تسبيحا كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم التي يفقهوا في آذانهم نورا فإذا ذكرت ربك بالقرآن ولوا على آذانهم نورا
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك بين النجوى يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسرورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فلا يستطيعون سبيلا وقالوا إذا كنا عظاما رفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يجر في الصدور فسيقول من يعيدنا قل الذي فطركم ولم فسينغضون إليك ويقول المدار قل عسى يكون قريبا يوم يدعوكم تستجيبون بحمده فلا إن لستم إلا قليلا وقل لعبادي يقول الذي هي أحسن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربكم أعلم بكم يشاء يرحمكم من شاء يعذبكم وأرسلناك قليلا وربك أعلم من السماوات والأرض فظل بعضهم الذين لا بعضهم عذابا سبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم ربهم جناح ويخافون عذابا إن عذاب ربك كان محظورا وإن قرية لا نحن نهلكها قبل يوم القيامة ومعذب عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذبوا بها ولكن كذبوا مسرة فضربنا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بنا ثم جعلنا نبيا الذي أرسلنا إلى فتنة للذين الشجرة الملعونة في القرآن ونخفض فما يزيد إلا طغيانا كبيرا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال رأيتك هذا الذي كرم علي أن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتاجن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت من صوتك وأجر ما في بيتك ورجلك وشعرك من ذلك والملائكة وعد ويعد الشيطان إلا غفورا إن عبادي ليس لك سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يسجي لكم البحر ربكم الذي يسجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله كان لكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر لمن تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يقصد بكم جانب البر ويرسل عليكم حاصبا ثم لا تجد لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم في تارة أخرى ويرسل عليكم قاصدا من الريح فيغرقك بما كفرتم فلا تجد لكم علينا به تبعا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات فضلنا على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم ومن أوتي كتابا بيمينه أولئك يقرؤون كتابهم لا يظلمون فتيلا وما كان في هذه أعمى إلا رجعا أباكم سبيلا وإن كانوا يذكرون عن الذي أحيينا إليك لتفتري على الخير وإذا لم تخفك خليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كانوا يستخرجونك من الذي ليخرجوك منها وإذا لا يجدون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب يسر لي مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض فنأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح إنما لربي ما أوتيت من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لذهبن الذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك علينا ألمنا به وكيلا إلا رحمة من ربك نفسا كان عليك كبيرا قل لئن اجتمعت الجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله كان بعضهم ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأكثرنا لكفرا فقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الذي يجمع تكون لك جنة من نخيل وعنب تفجر الأنهار خلالا تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا وتأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ما لم يرقيك حتى تنزل عليك كتابا نقول سبحان ربك كنت إلا بشرا رسولا وما منعنا ذلك أن جاء الهدى إلى أن قالوا بعث الله بشرا رسولا قل لو كان من ذلك الملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا على السماء لك رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينك إنه كان بعبادك خبيرا بصيرا
ومن يهد الله هو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا من دونه ونحشر يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبطت لهم سعيرا ذلك جزاء لمن كفروا بأنهم قالوا ذكرنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل ذلك الكتاب خالد إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي لأمسكتم خشية الإنسان كان الإنسان كفورا ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم قالوا فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لا علم أن هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر إني لأظنك يا فرعون مسحورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناهم ومن معهم جميعا وقلنا من بعد بني إسرائيل اذكروا الله فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بالذي لم يرتد من أبناء وأرسلناك إلا بشيرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس لعلهم يتذكرون تنزيلا فلا نهدي ولا تؤمن إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا تلا يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان مع ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو الرحمن إما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماجدين به أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم تبرك أن تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على الآثار إن لم يكن بها حدثك إنا جعلنا على الذين الله وإن أحسن عملا وإنا لنبعث ما عادنا سبعين جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف الرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا لبثت أن الكهف قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذان بالكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق نبدلنا من جرب زدنا هدى ورحمة على كل سبق ضربنا رب السماوات والأرض لا تعمل به إلا تقتل من شرطا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون بسلطان بين من أظلم من افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتهم ومن يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وبشر الصيام وعبدنا عن كهفهم ذات البين فإذا غربت تقرض ذات شماله فشرطنا ذلك ما يتبين عن الله والمستقيم إليه فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيمانهم أمركم وانفلت ذات البين ذات شمال كلهم لا تنذر عليه بالبصير لم يطلع عمل إلا بليت انفرارا ولا لبثت رعبا فكذلك بعثنا إذا ساءت طير قال قائل منكم لبثنا يوما من بعد يوم قالوا ربكم أعلم ولا تكن معكم أحدا ويرجعنا إلى المدينة فشهدت أيها السابعة ويأتكم برزق منه وليتلطف فلا يشعرن بكم أحدا إنهم يظهر عليهم يرجموكم ويعيدكم في ملة ولن تدخلوا الجنة ولا وكذلك بعثنا عليهم على أن بعض وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم ولم قالوا فإن كان ربهم أعلم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم قلبهم ويقولون 5 سادسهم قلبهم رجل بالغيب يقولون سبعة وثامن قلبهم رب الأعلى عدة ويعلم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا نبوءا ظاهرهم ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء فاعل ذلك غدا إلا إن شاء الله واذكر ربك إذا نسيت وعسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا وهو غيب السماوات التي أبصر به وأسمع ما لم تؤتهم من ولد ولا يشرك به حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربك بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أضل قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إن أعددنا للظالمين نارا أحاط بسرادقها ومن يستغفر يغاث ماء كالمهل يشرب بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم النار عظم تجري تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرقا متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا الذين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفظنا بينهما وجعلنا بينهما سرعا كلتا الجنتين آلت لها لم تطع منه شيء ففجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه ولحبيبه وناسا كما أعظم نفرا ودخل جنته وقال للنفس قال ما كنت تملك هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى رب الأجر خيرا منها انقلبا قال له صاحبه ولحبيبه وكفرت بالذي قال أكفران من النطق ثم سواك رجلا لكنه الله برب العالمين ولكنه الله رب العالمين برب أحدا لكنه الله رب العالمين يشرك بربه أحدا ولولا إن دخلت جنتك قلت ما شاء الله إلا قوة إلا بالله إن ترى ما قلت مالا ولدا فعسى ربي أن يؤتيني غير الجنة ويرسل عليه سلطانا من السماء فتصبح صعيدا سلقا أو يصبح ماؤها غورا لن تستطيع له طلبا وحين تتكبر وتصبح والتكبر على ما أنت خطيئة وتتغفر لعرشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له من شرور من دون الله ما كان منتصرا هنالك البلايا لله الحمد وخير الثواب وخير العقبى واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تضر الريح وكان له على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسجل الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم عددا عرض على ربك سوف يأتوننا كما خلقنانا كل مرة بل زعمتم لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب وضل المجرمين مشركين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما من حاضرها ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتقتلونه وذريته أولياء من دونه وهم لكم عبد الشيطان بدلا ما أشركنا خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسنا وما كنتم متخذا المضلين عبدا ويوم يقول الشركاء الذين زعموا فدعوا فلم يستجيبوا وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار وظنوا فوقعوها فلم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس من جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن أنكر آيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا ويتبعهم من الهدى فلم يهتدوا أبدا وربك الغفور الرحمن لو أراد ما كسبوا لعجل لهم العذاب ولهم موعد لن يجدوا من دونه أو موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح كانوا فجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا وطوفا واتخذ سبيلا في البحر سربا ولما جاء غالب تقواتنا فبدأنا لغلقنا من سبتنا هذا حسابا قال أرأيتك ذهبنا إلى السفر بين نسيت حوضا فأنزل الشيطان أذكرا واتخذ سبيلا في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نذكر على آثارنا قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتاه رحمة من لدن علما قال موسى لا تدعك لا تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما تحيط به خبرا
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال غرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.